Bonjour mes élèves et bienvenue dans une nouvelle séance. اليوم عندنا la conjugaison اللي كاينه في la page 27. L'objectif de cette leçon est savoir identifier le groupe du verbe. يعني نعرف نحدد المجموعة ديال الفعل. يعني نشوف الفعل نعرف المجموعة ديالو واش premier groupe, deuxième ou la troisième groupe. L'infinitif et les trois groupes de verbes. كما كنعرفوا بأن الفعل ou bien il y a trois groupes de verbes. عندنا ثلاثه مجموعات ديال الافعال. والانفينيتيف هو الفعل قبل ما يتصرف كيكون الانفينيتيف يعني في الشكل ديالو الاصلي. Ce que je sais souligne le groupe verbal dans chaque phrase. غادي نسطروا على المجموعه الفعليه في كل جمله. وشفنا الدرس ديال لو جروب فيربال et le groupe nominal sujet. قلنا لو جروب فيربال il est constitué من le verbe et d'autres mots. يعني من الفعل والكلمات اللي تابعينه. هذا كله un groupe verbal. داكشي اللي سميناه groupe يعني مجموعة من الكلمات. Les tapis font la fierté de l'artisan marocain. يعني الزرابي تمثل الفخر الصانع التقليدي. فين هو الجروب فيربال؟ غنشوفوا الفعل. Les tapis هذا c'est un sujet. font هذا le verbe faire. يعني هذا كله c'est un groupe verbal. يعني le verbe et les autres mots اللي معاه. Le marchand de tapis montre un modèle marocain à la cliente. يعني البائع ديال الزرابي كيوري واحد الزربيه واحد الشكل ديال الزرابي الشكل المغربي ديال الزرابي لواحد الزبونه. Le marchand de tapis هذا كله c'est un sujet. Le marchand de tapis montre un modèle marocain à la cliente. هذا كله c'est un groupe verbal. Le verbe montrer وانت غادي حتى la fin de la phrase. Je réfléchis et je manipule. نقراو هاد لي phrases ديالنا. souligne le groupe verbal dans chaque phrase. في هاد الجمل هادو غادي نسطرو على le groupe verbal. Ma grand-mère habite à Nador. يعني جدتي كتسكن في الناظور. فين هو le groupe verbal؟ قلنا من le verbe. habite à Nador. هذا le groupe verbal الأول. Elle tisse des tapis en couleur. يعني تنسج الزرابي يعني بالألوان ملونة. زرابي ملونة. فين هو le verbe؟ le sujet عندنا هو elle. و tisse des tapis en couleur. هذا كله c'est un groupe verbal. Quand elle finit le tissage, le groupe verbal هو finit le tissage. Elle vend ses tapis au marché. Le verbe vendre. Elle vend ses tapis au marché. احنا سطرنا على الجروب فيربال في كل جملة. La troisième question, recopie le mot qui indique une action. يعني كيقصدو le verbe. يعني le mot qui indique l'action هو le verbe dans chaque groupe verbal souligné. نشوفوا الجروب فيربال الأول habite à Nador. فين هو le verbe؟ هو habite. تسكن. Elle tisse. tisse. Le verbe tisser. Fini. هذا le verbe finir. Vend. C'est le verbe vendre. Elle vend. هادو هما les mots qui indiquent une action. يعني كيدلونا على واحد الفعل. غادي نشوفوا la question suivante. Dis la deuxième phrase du texte en commençant par hier puis par demain. وغادي تقولنا que remarques-tu؟ شنو كتلاحظ؟ qu'est-ce qui a changé؟ الجملة الثانية عندنا هي elle tisse des tapis en couleur. غادي نبدلو شنو قال لك؟ غادي نبداو ب hier. غادي نديرو hier. شنو هي hier؟ هي البارحة. هذا c'est un indicateur temporel qui indique le passé الماضي. hier elle a. هنا hier فاش غنصرفو الفعل؟ في الماضي غنديرو elle a tissé. ما غاديش نخليوها elle tisse. هذا لو بريزون. حنا عندنا hier. hier هي اللي خلاتنا نصرفو لو فيرب في الباسي. hier elle a tissé des tapis. وغادي تكمل لا فراس داكوغ. ونعوضوها عاوتاني بدوما.
غادي نديرو demain. Demain, qu'est-ce qu'il indique? Il indique le futur, المستقبل. Demain, elle, فاش غنصرفو le verbe tisser غنصرفوه في الفيتور. شنو غنقولو؟ elle tissera. Elle tissera des tapis en couleur. وتكمل la phrase. D'accord. شنو كتلاحظ؟ que remarques-tu؟ هنايا عندنا تيس. شنو رجعات؟ a tissé ورجعات tissera. que remarques-tu؟ غتقول je remarque que le verbe se change. D'accord. كيتغير الفعل كيتغير حسب selon le temps de la conjugaison. هنايا hier le passé صرفنا في الباسي تغير الشكل ديالو. هنا demain عاوتاني تغير. كنلاحظوا بان الشكل ديال كنلاحظوا بان le verbe تغير ياك. هنايا كيس كي شونجي؟ شنو اللي تبدل فيه؟ تبدلات فيه لا فورم ديالو الشكل. داكوغ. هادشي اللي غادي نديرو. غادي دير je remarque que le verbe. كنلاحظ بان الفعل كيتبدل ياك. هنا رجعت a tisser tissera. que le verbe se change حسب شنو؟ حسب الزمن ديال التصريف ديالو. هنا تصرفنا في الباسي هنا صرفنا في الفيتور. se change selon le temps de la conjugaison. le temps de sa conjugaison يعني الزمن ديال التصريف ديالو كيتغير. conjugaison. وقال لك شنو تبدل فيه؟ كيس كي شونجي؟ شنو اللي تغير فيه؟ تغير فيه لا فورم ديالو. داكوغ. غادي نديرو c'est la forme du verbe qui a changé. du verbe qui a changé. كتغير في الباسي كي كنزيدو له. هنايا في الباسي كومبوزي زدنا له ان اوكسيليير لوكسيليير افوار. هنايا في الفيتور زدنا ار ا. في لو بريزون كانت غير تيس. داكوغ. هادشي اللي كنلاحظو. relie chaque verbe à sa forme qui ne change pas, son infinitif. يعني la forme qui ne change pas هو l'infinitif. يعني لو فيرب ملي كتكون هاد لا فورم هذه هي لانفينيتيف يعني قبل التصريف قبل ما يتصرف. وهاد لا فورم عمرها ما كتتبدل. يعني فينيغ هكا ديما كيتكتب هكا. فوندر هكا ديما كيتكتب. لو فيرب فوقاش كيتبدل؟ في لا كونجوغيزون ملي كنبداو نصرفوه في لي طون تما كيبدا يتغير الشكل ديالو. ابيت فين هو لانفينيتيف ديالو؟ هو ابيتي. عنده er. c'est un verbe du premier groupe. tisse c'est tisser l'infinitif ديالو. كان هكا وملي صرفناه رجع بحال هكا. حتى هذا c'est un verbe du premier groupe. finir fini فين هو l'infinitif ديالو؟ هو finir. c'est un verbe du deuxième groupe. vendre هي vend هي vendre. c'est un verbe du troisième groupe. يبيع. vendre هي يبيع. ce que je sais ce que j'ai appris يعني شنو تعلمت. je complète ou bien complète la règle avec verbe en ER, l'infinitif, terminaison. On classe les verbes en 3 groupes suivant leur terminaison. يعني كنرتبوا الافعال في المجموعات الثلاث حسب لي terminaison ديالهم. يعني داك النهايات اللي كتكون في الفعل في التالي هذوك هما لي terminaison. بحال هنايا دي هذه هي لا terminaison ديالو في البريزون. ايتي او هادو هما لي terminaison اللي كيكونوا في الاخير. شنو قلنا؟ on classe les verbes en 3 groupes suivant leur terminaison à l'infinitif. هنا غادي نديرو à l'infinitif يعني قبل ما يتصرفوا. à l'infinitif. premier groupe يعني الافعال ديال المجموعه الاولى شنو هما لي فيرب ان او ار اللي كيتسالاو ب او ار. هما الافعال ديال المجموعه الاولى كوم بارلي بحال لو فيرب بارلي. les verbes en ER comme parler. Deuxième groupe, les verbes en IR et qui se terminent
par ils sont à la première personne du pluriel. يعني الافعال المجموعه الثانيه ماشي كلهم اللي كيتسالاو باي ار راهم افعال المجموعه الثانيه، غير اللي كيتصرفوا هكا. ملي كتصرفوا في نو بحال فينير كتسمع هاد الصون نو فينيسون فو فينيسي. الا صرفتيه في هاد لا بيرسون هادي وعطاك هاد الصوت هذا راه سي ان فيرب دو دوزيام جروب. الا صرفتيه وما عطاكش اي سون اي سي راه كديرو في تروازيام جروب. بحال شوازير لو فيرب شوازير كتصرفو كتقول نو شوازيسون. ملي كتسمع داك الصون كتعرفوا بانه فيرب ديال الدوزيام جروب. بحال مثلا نعطيكم ان اوتر فيرب كيتسالى باي ار بحال بارتير. بارتير سي ان فيرب كيتسالى باي ار ياك، ولكن نصرفوه في لا بروميير بيرسون دو بلوريال شنو كنقولوا نو بارتون، ما كنقولوش نو بارتيسون. دونك نو بارتون ما كتسمعش فيه هاد الصون كديرو في الافعال ديال المجموعه الثالثه. هذه الطريقه باش تميز ما بين الافعال المجموعه الثانيه والافعال المجموعه الثالثه. شنو هنا troisième groupe des verbes avec d'autres terminaisons. يعني الافعال المجموعه الثالثه كتلقى عندهم دي terminaisons يعني plusieurs terminaisons مختلفين بزاف ديال لي terminaisons. troisième groupe تقدر تلقى فيه الافعال اللي كتسالى باي ار بحال venir partir devenir. تلقى voir بحال vouloir pouvoir. اللي كيتسالاو بغو بحال répondre attendre. ou ir بحال partir venir. d'accord il y a plusieurs verbes ديال المجموعه الثالثه. اللي ما كتلقاش فيه er كديرو في المجموعه الثالثه. اللي كتصرفوا بحال فينيغ وما كتسمعش فيه هاد ايسون كديروا في المجموعه الثالثه، والاخرين كلهم اللي كيبقاو فيهم اي ار وكيتصرفوا بحال هكا كديروهم في الدوزيام جروب المجموعه الثانيه. je vérifie mes acquis. relie chaque verbe conjugué à son infinitif puis à son groupe. يعني هنا عندنا دي فراز فيهم دي فيرب كونجوغي فيهم افعال مصرفين غادي نصيلوهم بالانفينيتيف ديالهم. الانفينيتيف قلنا هو الفعل قبل ما يتصرف، والمجموعه واش المجموعه الاولى ولا الثانيه ولا الثالثه، وغنطبقوا هادشي اللي تعلمنا يعني باش نميزوا ما بين المجموعات. جو ديرول لو تابي فين هو لو فيرب هو جو ديرول، فين هو الانفينيتيف ديالو هو ديرولي. باش كيسالي ب او ار. قلنا الافعال المجموعه الاولى باش كتسالي ب او ار. هنايا الافعال المجموعه الاولى كلهم اللي عندهم او ار الا الي. لو فيرب الي كيسالي ب او ار، ولكن راه يعني فعل ديال التروازيام جروب. داكوغ يعني الي واخا كيسالي ب او ار سي ان فيرب دو تروازيام جروب، يعني جميع الافعال اللي كتسالى ب او ار ما عدا الي كلهم كنديروهم في المجموعه الاولى. هنايا je viens au marché. viens c'est le verbe venir. هذا الفعل اين مجموعه كيتسالى باي ار، ولكن ما غاديش نديروه مع الدوزيام نيشان، غادي نديروا له هاد التجربه هذه. غادي نصرفوه مع نو. شنو غادي نقولوا؟ نو فونون. سمعتوا ايسون ولا ما سمعتوهاش؟ ما سمعناهاش. دونك غادي نديروه مع المجموعه الثالثه واخا عنده اي ار ما كيتصرفش بحال فينير. هنايا نو شوازيسون ان جولي طابي. اختارينا واحد طابي زوينه. هذا شوازيسون هيا فيها نو شوازيسون كنسمعوا الصون. شوف بعدا نشوفوا بعدا الانفينيتيف ديالو هو شوازير، والجروب ديالو هو الثاني حيت فيه إسون. نو شوازيسون. تفهمنا؟ نتمنى تكونوا فهمتوا لا لوسون دوجوردي. على بروشين سيونس ان شاء الله.